يقول لك عباس الركابي الليل كله يبكي، يقول يا ريتني ما رجعت بنيه، اريد ارجع ولد واطلع واطب براحتي، خاصة ويا صديقه فسيفيس ما اعرف فسفيس. المهم ما عليكم، السؤال هنا أنا شوكت لحقني كبرا عيونه هيك من السهر خطيه؟ معقولة؟ حقيقة شخص لما يقرر قرار ليش يرجع يتندم بعدين؟ بس انا كوجهة نظري عباس لحد الان اشوفه عباس، ما اشوفه رامة ولا اشوفه بنيه، ما اعرف لان تعودنا على هذا شكله. كتبوا لي رايكم بالتعليقات. حبيبتي راما، يا بعد قلبي، شلونك؟ والقرآن مشتاق لك. انا. اروح لك. يا روحي. شلونك؟ شو خالي؟ شو يعني؟ طيب. روح عمو، روح، طلع عباس. قطيع عباس، قطيع عباس على المجاج، كل شوي رايح جاي. كل شوي. ترتيب ظافير وكياتي، شنو عيون خضر عن الحسد، شنو شنو مسبح. خلاص مقطوع ركاي. يا شنو هذا؟ شنو انا جريته؟ شنو شلها كذا؟ يوميا واحد اشلع. تقول لي انا من قد ما حلوة ايش سويت؟ قمت اخاف انحسد، حطيت عيون خضر. عيون خضر شنو علق؟ يلا ضحكوا، يلا يا هو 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 هو. هاي موسى الفغر.